अब मैं तलबा से गुजारिश करूँगा कि वो सबक शुरू करेंगे। उस्ताद ग्रामी की तबीयत नासाज है। कुछ भाई गुजारिश कर रहे हैं कि हमें पहले वक़्त दें, लेकिन काफ़ी वक़्त हो चुका है। उस्ताद मुतरिम से मैंने वादा किया था कि सबक शुरू होगा तो आपको बुलाएंगे, लेकिन उस्ताद ग्रामी बड़ी देर से बैठे हुए हैं। मैं उन अहबाब से, भाइयों से, मोहब्बत करने वाले मशाइख से माज़रत ख़्वाह हूँ। उस्ताद ग्रामी को मैं गुजारिश करूँगा कि तशरीफ़ लाएँ और तलबा अपना सबक सुनाएंगे। इसके बाद सबक के बाद इंशाअल्लाह अज़ीज़ तलबा को इनाम से इनामात जो किताबें जो हैं, जितना भी दोनों क्लासों को क़िराअत अशरा और बुखारी शरीफ की क्लासेस को इनामात से नवाजा जाएगा। फिर उसके बाद अज़ान होगी और अज़ान के बाद खाने का वक्फ़ा है। आधा घंटा खाना साहब भाई खाएंगे इंशाल्लाह। फिर उसके बाद दूसरी से शुरू होगी, जिसमें इंशाल्लाह मशाइख के खिताबात भी होंगे और इसी तरह मौलाना नासिर मदनी साहब भी इंशाल्लाह तशरीफ़ ला चुके हैं, उनका भी खिताब होगा आखिर पे इंशाल्लाह। और मिसरी मेहमान भी हमारे तशरीफ़ ला चुके हैं। तो अब सब अहबाब भाई तशरीफ़ रखें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح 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 ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. تبت يدا أبي لهب وتب. تبت يدا أبي لهب وتب. إنه كان توابا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. إنه كان توابا. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. إنه كان توابا. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. إنه كان توابا. تبت يدا أبي لهب وتب.
إنه كان توابا تبت يدا أبي لهب وتب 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 ما أغنى عنه ماله وما كسب ما أغنى عنه ماله وما كسب ما أغنى عنه ماله وما كسب ما أغني عنه ماله وما كسب ما أغنى عنه ماله وما كسب ما أغنى عنه ماله وما كسب ما أغني عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب سيصلى نارا ذات لهب سيصلى نارا ذات لهب سيصلي نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد لا إله إلا الله لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد في جيدها حبل من مسد قل هو الله أحد في جيدها حبل من مسد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفؤا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق ولم يكن له كفؤا أحد لا إله إلا الله لا إله إلا الله والله أكبر
بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق ولم يكن له كفؤا أحد قل أعوذ برب الفلق ولم يكن له كفؤا أحد قل أعوذ برب الفلق ولم يكن له كفؤا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق ولم يكن له كفؤا أحد قل أعوذ برب الفلق ولم يكن له كفؤا أحد قل أعوذ برب الفلق ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق ولم يكن له كفؤا أحد قل أعوذ برب الفلق ولم يكن له كفؤا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق ولم يكن له كفؤا أحد قل أعوذ برب الفلق ولم يكن له كفؤا أحد قل أعوذ برب الفلق ولم يكن له كفؤا أحد قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس
حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس إله الناس. ملك الناس إله الناس. من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. الذي يوسوس في صدور الناس. من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. من الجنة والناس. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله
ألف لام ميم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك